مرحبا بكم الولاد. اليوم باش نعملوا ريفيو، في بالي باش نعملوا ريفيو على ديدرابيت ار دي ا، ومن بعد نعملوا ريفيو على دروبتيت. مي كوم يشبهوا لبعضهم جاتني فكره، قلت علاش ما نعملش كومباراتيف بيناتهم. اون بليس انا ديجا حاط فيهم لي ميم كويل، جوست باش نوريكم شنو هي معناتها فيه الباكاجينغ وكيفاش البلاتو نتاع ديدرابيت والدروبتيت، ونعملوا كومباراتيف ونحط لو ميم ليكيد كوتوناج كيف فرد الطن، ونعطيكم راي نشوف شنو هي، اسكو فما فرق كبير بيناتهم ولا بارابور بلوتو بارابور او سافور كو الفابور اللي ما يهمنيش فيها معناتها برشا الفابور. داكور. الوغ هذايا الديدرابيت تاك، وهذايا الدروبتيت. مش مسكر بالكدا من اللوطا، سي با غاف. كي تشوفوا هكايا، فوالا تاك، كي تشوف هكايا تقول مفماش ديفيرينسا كبيرة، دايخ نسكرو بالكدا هذايا باش تشوفوا. فوالا كي تشوفوا هكايا ما فماش ديفيرينسا كبيرة، ميزا بار لا غرافور اللي فما في الدروبتيت هذايا. هاكا فما الارض نتاع العاده، وهذايا ديدرابيت غرافور اخرى معناتها جوست هذاك معناتها اللي فيه. وهوني تنجم تلقى في الدروبتيت ديفيرينسا زاده في الدريبتيب المكتوبه هوني لا مارك اللي هي الفاب ولا الفيب ولا كيما تحبوا نتوما حسب. داكور. نبداو بشوي بشوي نوريكم الديفيرونس. فوالا الزوز 24 ملم دو ديامتر. اللوطا نلقاو دي بين سامبل، enfin non BF quoi, plaqué or. La marque, الفيب ديزاين بالت، c'est comment ça s'appelle celui-là, هيتان ولا حاجه هكا ولا ما نعرف، هيتان ولا هيتان كيما تحبوا. du moment que ça va bien je m'en fous. 24 ملم ديامتر قلت له. فوالا هذايا هي اللوطا كيفاش وريتكم الكرافور. كي تدوروا هكايا الديفيرونس فين تلقاه في لي زيرفلو، هوني تلقى دي بتي ترو، وهوني تلقى محلوله كاريمون هكايا. من الفوق تلقى هونيك ان كرون، معناتها ليكرون باش كي تدور يدك ما تزلقش اون فيت. فوالا لا ميم شوز دو لوت كوتي. لو دريب تيب 810 اون ريزين، سي بريسك لا ميم شوز. فوالا هذا يا خويا من برا. في الباكاجينغ كيف بريسك كيف خاطر هذايا عندي شوف شنو نلقاو فيه. هذايا نتاع دروبتيت وهذايا نتاع ديدرابيت. فوالا نضيف شويه الدنيا. تلقاو كالعاده السبير دو روشونج، لي فيس دو روشونج، لو بين بي اف، كلي الين، اسمو لادابتاتور 510 كي تحط دريب تيب 510 كجوايد. وفما ان دريب تيب ان اوتر دريب تيب 810 اما حطيتو في دريبير واحد اخر، تو مش مشكل. هذايا بور لو ديدرابيت. الباك نتاعو تلقى مكتوبه ديدرابيت. فوالا الماركه الفيب. تك على جنب شنو هي هذايا لو بلاتو، درا شنو هي ريزين، دريب تيب اون ريزين. وبيان سور تنجم تحطو اون دوبل ولا دوال، اون دوبل كويل ولا سينجل كويل. انت اللي يكتب لك شنو فما في الباك وكل شيء اللي وريتولكم توا. ديزاين يو اس اي ما تنسيني كالعاده. اوكي. وهذا سكراتش كود كيف هوني في الدروبتيت باردون كيف نلقاو لا ميم شوز، سكراتش كود، لا مارك، تو سا كيف بريسك لا ميم شوز. خلينا نحلو فات مره هي لعبت نوريكم اش فيه هذايا. فوالا كيف تورنيفيس، كلي الين، adaptateur 510 pour le drip tip, un autre drip tip 810 transparent, des vis de rechange et des sphères de rechange. D'accord. Et là, il faut le packaging rapidement. Enfin, je sais pas si c'est un bon packaging. Mais il est complet, hein, packaging complet du coup. Voilà. Le manuel qui fait تعملوا كل لغة كل. اوكي. De toute façon انا مش نوريكم. فوالا حطهم هذوما دو كوتي. خويا نبداو بالديدرابيت. نوريكم البلاتو نتاع ديدرابيت.
اللي هو ديجا كولي. وقت عملت الفيديو على كيفاش ننظف لي كويل. هوب فوالا. Alors, un plateau, tu vois que postless, deux joints ici, l'étanchéité, voilà, le pôle positif, je pense que plaqué or d'ailleurs, pôle positif, pôle négatif. Bien sûr, maintenant je trouve plutôt un coil, pas de terre pas de l'autre, attention, pas de pôle positif, les haut doré, ou le pôle négatif à côté. Plus pour positif تعرفوا بك البيك هذاك الغادي داكور. هذا البلاتو نتاعو بوستليس معناتها فاسيل على الاخر باش بور مونتي ان فيت داكور. دو فاسون انت حتى كان عندك باغ اكزومبل هوني عندي شويه فيل هكا هابط تنجم تاخذ البانس نتاعك تاك تعدي تحت الوحده اي تو كوب سي سامبل على الاخر معناتها فوالا داكور. انا ما نحطوش عالي برشا ما نحطوش لاصق برشا البلاتو بيسكو الاير فلو من الفوق. اي كي دي اير فلو من الفوق معناتها عندك ريسك اقل نتاع فويت كي تعمل اوفر سكونك معناتها ولا اوفر سكونك ولا كي تحط برشا ليكيد دوكو عندك دو لا مارش. توريكم نحي هدايا تك فوالا كيما وريتكم فما كان لي دو جوان من اللوطه نتاع البونشيتي. دوكو حتى كان غفلت غفلت هبط برشا ليكيد دوكو عندك بلاصه باش تحط فيها بزيت ليكيد سافا معناتها مش سي با كاتاستروفيك فهمت. هكا تحط ليكيد على روحك وتفابي. والا كان حبيت تدريبل من فوق والا كي تسكونكي عندك بياف كيما هكا تنزل يطلع لك ليكيد ما فماش ريسك كبير باش تعمل باش يخرج لك معناتها ليكيد من لي زيرفلو من الفوق. عندك بلوتو de l'espace on dit ça va c'est l'espace même si معناتها حط ليكيد بشويه بشويه وكا. الوغ تاك عندنا هوني توب كاب عندنا بلاصه لي زيرفلو اوكي نشوفو خير فوالا. وهوني عندنا ان دوم فوالا لي زيرفلو لهنا. عرفت لي زيرفلو كيفاش يجيو هكايا en fait فوالا ميز او بوان هكا هابط لك لي زيرفلو هابطين شويه مش معناتها مخصوصين ديريكت هكايا على فيرتيكال على هوريزونتال باردون اما انكليني شويه اللي هابط اللوطه معناتها يضرب ديريكت في الكويل داكور. هذا دريب تيب نتاعنا 810. نلقاو لو جوان نتاع دريب تيب à l'intérieur هوني فوالا كوم سوي بتورنيفيس اي فوالا. هذا غروسو مودو شعنا في دي درابيت. نتعداو لو دروب تيت نشوفو كيفاش sur le plan top cap les airflow كيفاش et le plateau aussi تاك نحلو. الوغ كي تشوفو هوني مانيش فرد دو بلاتو نوريكم في المرة تاك. الوغ هايتو فوالا مانيش سور لو بلاتو فوالا. لو دروب تيب معناتها البلاتو اللي سي اسباسي وهوني لاصقين لبعضهم اون فورم دوغاي دو لابان عرفت. حيت هذايا على اليسار دي درابيت كيما واخدين الارنب معناتها تاعين هكا وهذايا اسباسي على جناب يخليك نجم تحط الكوطون اكثر يمكن غادي في وسط الكوف. اون بلوس لا كوف مي سومبل وي دروب تيب الكوف نتاعو اكبر من هذايا الكوف لا كوف هذايا الكوف هذايا اكبر عندك اكثر بلاصه من هذايا من الدروب تيب بيان سور داكور. هذايا البلاتو كيف كيما قلت لكم معناتها بول بوزيتيف دوري بلاكي اور بتيت والبول نيجاتيف هذايا داكور. باغ كونطخ هذايا جو سي با انا ما جربتوش عملتو سينجل كويل صعيب معناتها باش نحطو سينجل كويل لازمك با طويله من هنا بلوتو نشوفو انا اكثر هذايا دوبل كويل هذايا بلوتو كهذايا نجم تحطلو ان سامبل كويل بات لهنا وبات لهنا بيان سور بات بوزيتيف بات نيجاتيف ويجيك الكويل هكايا تشوفوا تاك تاك. هذايا في دي درابيت داكور. نكملوا مع صاحبنا دروب ديد ولا دروب ديت ولا كما تحبوا نتوما.
Alors, on a les deux joints qui m'a l'air, plutôt espacés, la cuve qui m'a comme agrak. Le plateau, هذا يخلي le pin simple, là je vais le pin BF qui m'a dit des drapites. شنو باش نحكي لكم اخر على البلاتو. عندك اكثر تنجم تحط اكثر قطن اون دوال كول. ما بريفيرونس لهدايا كيف لازم تورنيفيس بلاك باش تدور بيه. فوالا كيما هكا باش تدور بيه لي فيس. ميرسي على ميز او بوان. اي فوالا هذايا هي باهي. نتعداو لل تك نعمل تضيفه صغيره. الوغ جيتو مش كيما الاخر جمله. داكوغ شوفوا نوريكم كيفاش. تاك ديفيرونس. هذايا فيه ان دوم مي لي با اسي برونونسي كيما في الديدرابيت. داكوغ. ولي سيستم دير فلو مش هو بيد. وهذايا بعد تدور تسكر بشويه بشويه. تاك تدور وتسكر. داكوغ. شوفوا هذايا كيفاش وهذايا كيفاش. داكوغ. فوالا هذايا شعلنا في الضغطيت يشبهوا لبعضهم مي مقلوب شبين يعني. تك تك تك. فوالا. الوغ كيما قلت لكم عملت بالاخر عملت تاف صغيره تاخذ شحن. حطيت لي ميم كول ميم مونتاج دوكو باش نعملو كوتوناج ونشوفو شنو يعطيو avec le même liquide bien sûr. ونشوفو شنو يعطيو نيفو سافور الزوز. فوالا نبداو نبداو بالروبتيت مادام هو هذاك غادي. نبداو شويه قطن. نو هادي شويه الكل. نو نو. فوالا تك تك. حاسيو تنجم ممكن تشوفوا فما عملت جروب مش برشا عباد فيه. عملت جروب على الفيسبوك لا فاب على تونيزيان. نجمو تدخلوا له ما تتبعثوا خاطر عملتو فيرمي. انا قلت عملتو فيرمي حبيت نحلو من بعد قالوا لي لازم تستنى 28 جور. فهمتي ابارامون عندهم برشا صبر في فيسبوك. فهمتي تبعثوا دوموند ونكسبتيكم فاب بعدا جوست باش نحكيو على الفاب. اللي عنده دي كيستيون ولا حاجه نجاوبوا عليها. enfin نجاوبوه خاطر احنا بتيت بتي تكبر الكوميونيتي نتاعنا. ولا اون بليس حتى حطيت اللين في الديسكريبسيون تاع الفيديو توت فاسون. فوالا تك تك. هذايا الاولاني ندورو الاخر. تك كي تشوفوا نو شنيا اخر. هذاك اش عندي تو باش نحكي بارابور الجروب هذايا بشويه بشويه. خاطر فرانشمون قلت علاش قلت نعمل جروب. خاطر فما عباد تجي انا نجاوب بكليزير. انا نجاوب اللي نعرف معناتها. مانيش انجينيور ولا اكسبير كيما قال واحد خلى كومونتير اليوم. بون خليه بالعربي يمكن ما نقصدش نعرف عليه. قلت نعرف اللي نجاوب وكاو. فوالا هذايا خويا الثاني. تك تك نحيو هذايا نركب القطن. ديزولي نمشي بشويه بشويه خاطر قدامي تريبيي نتاع قدامي تريبيي فوق التليفون. ديكو سايب باش نعدي يديا. غنجبدو شويه هكا. تك نحط القطن نبلاسيه. الوغ بلاسمون تاع القطن الوغ لا مفهموش علم. فوالا تحط هكا عندك اسيد بلاس عاد ترو بتيت. تك وتحط القطن نتاعك. فما بلاصه بزيت. هذايا الدروبتي. اوكي فوالا ونتعداو للديدرابيت. نحاول نزرب الماكسيموم باش منطولش عليكم. لا اله الا محمد رسول الله. شنو نحكي. هاي قلت ديكو برشا يبعثوا لي في لي ميساج معناتها بريفي. وانا مع الخدمه واحد ساعات نقرا ميساج وما نجاوبش عليه. ننسى جمله كاريمون. فهمت نقول نجاوب عليه من بعد وننسى. يقول بريفيرونس واحد يقرا ميساج ديريكتومون على الجروب معناتها يقعد له حتى نوتيفيكاسيون واحد يجاوب ولا حاجه متفكر نجم نرجع نجاوب عليه. فهمت.
فوالا. سينو كان بريفي جولية صعيبة برشا باش نجاوب العباد الكل، ميمسي نجاوب افيك بليزير. ديجا برشا سألوني، نحاول نجاوب بلو ديتايي بوسيبل معناتها. تك تنجمو تشد القطن هوني تفلوشيوه ولا شنو كيفاش يقولوها هي بالعربي، كي تنحي منه شويه قطن على ليزيكستريميتي باش يسهلك معناتها الليكيد يطلع للفوق بلو فاسيلمون، فهمت؟ مي بون هذا دريبور انا دو فاسون باش نحط الليكيد من الفوق تك نعطيه ضربه من الفوق هكايا، سي با غراف كو يبدا مش يفيلوشي معناتها. فوالا تاك وهذايا الثاني، فهمتني؟ كيما تشوفوا معناتها الكوتوناج ساهل، مونتاج ساهل، بوست ليس ساهل معناتها مش حكايه كبيره. فوالا تك نحطوهم بعضهم. هذا ينقص فيه شويه خاطر ظهر طويل، تك ونهبطوه جنب خوه. j'espère ouais c'est bon et voilà. تاك هذا يقدر نحطوه دو كوتي، نعملو تنظيفه صغيره طون ترافاي. تاك تاك وينو هنايا. تاك فين نحطو ليكيد حنحط ليكيد سكري شويه باش نشوفو واش يعطي معناتها عليك الزوز. فوالا نحطو هذا ميستر بوتر بلوبيري باتر كيك ميرتي وزبده. ما قلتلكمش قبل ما نحط القطن ودشت ليكويل، هذايا الداي، هذايا عملتو داي ودشت ليكويل نتاعي يحمر دو ميليو فار لي زيكستيريور معناتها كيما تعرفوا كل. تك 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 نديرو شويه ليكيد الرجوم. فوالا نبدل ريحته هذايا، انا مع ميختي نموت عليها. سامحوني. تك نزيد نبلاسي اكثر، نحط ليكيد نحط ليكيد على القطن تنجم نبلاسي اكثر. بون في الكوتوناج فرونشمون انا ساهل هذايا معناتها سامبل، فهمت؟ اما عجبني اكثر دوبتيت في الكوتوناج. تك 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 نحط عليهم هذايا التوب كاب، نسكر لي زيرفلو محلولين افون. فوالا ندور جوست هذايا كرونتي هكا سامبل فاسيل على الاخر، نحطو افون باش من بعد اون فيغا الاخر زاد نحطو افون. تك قديش عندي هوني 1 2 3 4 5 ونتعد نرجعو لل توبتيت نحطوه هوني، نحطولو زادا لو ميم ليكيد. فوالا خليه يشرب في عقلو. انا عجبني كنت بيكون على الحكايه هذيا تك تك معناتها يشرب ليكيد رابيدمون. فوالا اي فوالا لصقو شويه من غير ما تنتسيه القطن، جوست لصقو شويه وكا بليس انا حطيت برشا. فوالا تك نحطولو التوب كاب مسكر بالكدا هذا الكل دو كوتي. فوالا هذا محلول افون، نزيدولو شويه ليكيد وفي البويسونس. تك تك
فوالا هذا يا خويا حاضر لي زيرفلو محلولين افون. هذا نعمل طالع نشوفوا شنو حوالو. قداش موات هذا 56 هاتو خويا 56 كيف هكا باش ما لافا بتجي كيف طحنا في 0,22 0,20 enfin 0 entre 0,21 et 0,23 ça dépend de la box. D'accord, allez c'est parti نجرب نبدا بالدروب تيل ونعطيكم رايي tout de suite. Une tafaka. Pour l'instant, c'est presque la même chose. Ok. En fait, في الدروب تيب la vape فرد واتاج. La vape elle est plus chaude, mais qu'on خاطر الاير فلو ما فهمتش انا الاير فلو اكبر ولا اصغر، ومن بليس هذايا منقب وهذايا هكا نحس لا فاب اسخن على الدروب تيب على الدروب تيب على ديدرابيت بلوتو ديدرابيت دروب تيب. وي لا فاب اسخن تجي لهنا باش نسكروا شويه في لي زير فلو نقولوا حالته هكا تاك نسكروا الشطر يعني في الشطر ده تاك هكايا ديزون في الشطر نسكروا هذا في الشطر تاك شويه الشطر نورمالمون تلقاها اسخن لباب. نبداو بتدرابيل اوكي طابليت les mêmes choses, نحس فيهم les mêmes la même chose au niveau saveur. Par contre la vape انا نحبها التياد شويه، عجبتني تو نحاول نحل لي زافلو، عجبتني على الدروب تيت اكثر من على الديدرابيت باردون اكثر من الدروب اكثر من الدروب. C'est la même chose hein, niveau saveur. Il est pas mal niveau saveur, c'est معروف. Franchement, قراب ياسر بعضهم في السافور. عندي une petite préférence للديدرابيت خاطر لا فاب بلو تياد في وسطو. بون ابخي سا ديبون انت والكويل نتاعك وانت وقداش من وات، اما في واتاج ايكال و ريزيستونس كيف كل شيء كيف ميم الكوتوناج فرد قطن وكل شيء سي بريسك نجم نقولوا لا ميم شوز نيفو سافور. مي بتاتر avec لي زير فلو هذايا يطلع لك اصغر معناتها كي تجي تشوف اصغر. هذايا لا فاب عجبتني عليه خير الديدرابيت. نيفو فابور اللي يحبوا لا فابور كما عرفت ما تحكي c'est la même chose. Du coup, c'est la même chose. Niveau saveur, ils sont bien, c'est très bien même. Niveau vapeur aussi, facile à monter. ما تخافش من خاطر لي زيرفلو من الفوق، ما تخافش من الاوفرسكونك. الاوفرسكونك معناتها كي تنزل برشا على الدبوزه يطلع لك الليكيد ما عندو ينهار، بخاطر فما لي دو جوان لوتا اما كو تطلع تنزل تنساها في يدك الدبوزه باش يخرج لك الليكيد من الفوق بيان سور. سينون سي لا ميم شوز ها. فوالا جوست هذايا عندك اكثر الكيوف اكبر، هذايا نحكي على الدروب والديدرابيت الكيوف اصغر. سي ميم شوز. بون ما نطولش عليكم دقيقه برك نجرب ليكيد اخر ونشوف شنو يعطي. وينك الفلوند كيزو
نجرب فونت كيزو هذا نعرفو. داك نشيح القطن. نحطولو شويه فلون. فوالا تاك شويه فلون هوني وشويه فلون لهنا. لي كويل فوزة كلابتون، فوزة كلابتون مش اني كوم تال تاك. فوالا شويه فلون لهنا. نجربو بركشي في لي غورمون كيما هذايا. نبداو بالديناميت. ياسر بنين. هذا ما يقلقنيش، يبدا محلول لي زيغفلو على الاخر. باغ كونطخ هذا يمكن نقص فيه شويه. Alors, pour être sincère, je préfère le dédrabit. Je préfère le dédrabit. Voilà, هذا هي الريفيو نتاع اليوم على ريفيو. عملت دوبل ريفيو في واحده، عملت كومباراتيف. Pour moi, هذا هي mon avis personnel. Le dédrabit il est meilleur au niveau saveur, au niveau vape. يعجبني خاطر الايرفلو هكا يعجبني بلكشي. معرفتش بلكشي حكيت مور بلكشي سي سيغمون حكيت ايرفلو. لو دروب تيد il est pas mal تحفون معناتها في المونتاج نتاعو على حكايه البلاتو وكل شيء. مي جو بريفير لو ديدرابيت. فوالا الاولاد، هذا هي الريفيو نتاع اليوم. عملت ان بتي كومباراتيف انتر لي دو دريبور دو لا ميم مارك يشبهوا ياسر بعضهم. فوالا ان شاء الله المره الجايه في فيديو اخرى. ما نعرفش علاش نعملها اون فيغا. ردوا بالكم على بالكم. va bien, prenez soin de vous.